هقول له اكتف دايركتوري سيرتيفيكيشن سيرفر. هيقول لي طب هاي خلي بالك انا هحتاج انستول شويه حاجات، يعني عندي اوبشنال عشان انستول فيها ايه شويه شغل. السيرتيفيكيشن اوثورتي العادي ده معناه ان حضرتك ما تقدرش تهشوا سيرتيفيكت من الراجل ده ثرو الويب. يعني لو نزلنا ده لوحده كده يبقى انا هقدر اشتغل بايه؟ باوبشن من اثنين، يعمل اوتو انرولمنت عن طريق جروب بوليسي، يا مثلا الكلاينت يعمل MMC. خلاص؟ طب انا عايز اكونكت ثرو الويب، يبقى اروح اقول له ايه؟ لا في الحاله دي نزل لي ايه؟ السيرتيفيكيشن اوثورتي ويب انرولمنت. ففي الحاله دي هيضطر يقول لي خلي بالك انت كده محتاج ان ينزل على الماشين دي iOS. تمام؟ هقول له اد فيتشرز. نيكست. ادي الاي اس هينستول وابدا اقول له انستوليشن. انا كده خلصت الانستوليشن. بعد مرحله الانستول دي هبدا في ايه؟ الكونفيجريشن بقى. تفتكر هيسالني على كام حاجه؟ لو حد فاكر. ها؟ ايه انواع السي اس سيرفر اللي هيسالك عليها؟ اول حاجه هيقول لك والله انت شغال ستاند الون ولا انتربرايز؟ انا شغال ستاند الون ولا انتربرايز؟ تفرق في ايه؟ تفرق في ايه؟ لا تفرق في حاجه مهمه قوي. لا ورك جروب او لا انتربرايز ولا ستاند الون تفرق في حاجه مهمه جدا. السكيمة بتاعت لا مش ده الفرق. تفرق في التمبلت. قلنا الانتربرايز عنده تمبلت، عنده سيرتيفيكيشن تمبلت زي الويب وزي اليوزرز وزي الكمبيوترز والتمبلتس اللي احنا شفناها قبل كده دي. تمام؟ الستاند الون ما بينزلش معاه تمبلتس، بينزل فاضي فما عندوش اي حاجه. عشان كده دايما احنا بنستخدمه مايكروسوفت بتريكومند ان انت تعمله ايه؟ از روت، ويبقى انت سب اوردينيت من تحتيه. فاكر السيناريو المجعلص اللي قلت لكم عليه ده؟ بيعملوا ايه؟ ستاند الون كده روت ويعملوه اوف لاين، وانا اخد منه سيرتيفيكت مالها؟ انتربرايز ونوعها ايه؟ سب اوردينيت منه، واعمل بيها شركاتك كلها 6 7 شركات ب6 7 نيم. طب ايه الفايده؟ ان انا لما اجي ابلش مش هضطر ابلش ال6 7 شركات، ابلش التراست روت الاولاني اللي هو اللي انا عامله اوف لاين. واخد بالك؟ والسيناريو ده في الحقيقه يعني حاجه اوفر شويتين يعني عشان بيعمل مشاكل كتير. يبقى الفرق الاساسي بقى بين الستاند الون وبين الانتربرايز ان انا في الانتربرايز هلاقي ايه؟ هلاقي تمبلت، انما عند الستاند الون مش هلاقي تمبلت. الستاند الون دايما بنزلها فور جروب انفايرمنت، الانتربرايز ما ينفعش لازم دومين انفايرمنت. تمام؟ بس مش ده السبب اللي مني هروح انزل عشان كده. اتفقنا؟ هي التمبلت. هاي يلا بينا خلص اهو. كونفيجر لي بقى يا عم الاكتف دايركتوري سيرتيفيكيشن اوثورتي. طب هتكونفيجرها بأنهي صلاحيه؟ هقول له والله بالكريدنشال بتاعت الادمنستريتور. انت عايز تكونفيجر السيرتيفيكيشن اوثورتي والويب انرولمنت؟ هكونفيجر الاثنين. فبيسالني على التايب، يا ترى انت انتربرايز ولا ستاند الون؟ هقول له لا انا انتربرايز. هيسالك تاني طب انت روت ولا سب اوردينيت؟ انا روت، لان الروت ده الاولاني. سب اوردينيت يبقى هتشاور له مين الروت بتاعك. يعني بص لو انا قلت له ايه انا سب اوردينيت نيكست كده، هيقول لك طيب انا هكريت لك مش عارف كي وبتاع، وفي الاخر خالص هتلاقيه بيقول لك ايه؟ اديني اسم الروت بتاعك مين؟ واخد بالك؟ هقول له لا انا الروت نيكست. هيكريت لي نيو برايفت كي لان انا ما عنديش كي اصلا. هيكريته بانهي الجوريزم؟ فهقول له والله اشتغل معايا بالشا 1 256 او بالشا 256، وقال له ان الادمنستريتور ايه؟ ينتراكشن برايفت كي، يعني يقدر ياكسس على السي اي برايفت كي. اوكي هقول له نيكست. هيقول لي بقى حاجه مهمه، هيقول لي اسم السي اي سيرفر بتاعك ايه؟ هو رايح قايل له والله وليكن اسمه مثلا نيو داش سي اي. معايا يا شباب؟ الفاليديشن بيريود بتاعته اتفقنا ان هو باي ديفولت 5 سنين، بس هو ما بيرميش اكتر من سنتين الا لو انت عملت ايه؟ غيرت الكيف بتاعه في الريجستر. فانا اقول له اشتغل يا عم 10 سنين، هنزل لك داتابيس في المكان الفلاني ولوج في المكان الفلاني. اوكي كونفيرم كونفيجر خلصنا.
كده انت عملت له كونفيجريشن، كده انت ما عندكش مشكله خالص. بس في الحقيقه عندي مشكله صغيره. تعالى كنت بتاعت السنتر روم المدرسة الفرق كمان التمبل ازاي انا لو اشتغل في دومين ازاي يعني لازم اختار الانترنايز يعني ده فرق جمالي يعني انا ما اقدرش انزل السنتر روم اشتغل في الدومين هنزله ليه في الدومين اصلا؟ هعمل ايه؟ مش هعمل حاجه. يعني اقصد في الاثنين فرق جمالي يعني لا مش فرق جوهري. افرض انا في شركه وعايز اشتغل الروت بتاعي ستاند الون، الروت اعمل منه سبوردينيت، هو ده اللي يبقى انتربرايز. وعادي يشتغلوا بس الناس لما تيجي تسحب سيرتيفيكت تسحب من مين؟ من السبوردينيت، ملوش دعوه بالروت بقى. الروت ده وظيفته ان هو عمل لك ستيت ثانيه، ما بقتش انت البيرنت يعني. بس الفكره ان هو ما عندوش تابلت في الحته دي، ده يعني الاساس في الحد. هقول له كلوز. خلاص يا جماعه انا كده عملت كونفيجريشن. قال لي بقى تعالى خد بالك قبل اي حاجه، قبل ما تبدا تشتغل جوه السيرتيفيكيشن اوثورتي بتاعنا لازم تكون فاهم كونسبت كويس قوي. ايه هو الكونسبت ده؟ بيقول لك خلي بالك ان السيرتيفيكيت اوثورتي من اول 2012 ما بقاش يكتب السيرتيفيكيشن ريفوكيشن ليست اللوكيشن بتاعها للناس اللي جايين ثرو الويب. على فكره انا براجع يا جدعان وانتوا نايمين، يعني برضو انا براجع وانتوا نايمين، مش عارف يعني. طب انا اعمل ايه؟ مش نايمين والله. طب ركز معانا. مركزين بس. 2003 و2008 و2008 R2 لحد ال 2012 لحد هنا كده، وفي ال 2012 R2 عملوا حاجه مشكله. قبل كده كانوا بيكتبوا الريفوكيشن ليست اللي هي السيرتيفيكت ريفوكيشن ليست اللوكيشن بتاعها في مكانين. فين هم بقى؟ واحد جوه الاكتيف دايركتوري والتاني جوه مين؟ ها؟ سي سيرفر. جوه الاي اس. يدي لك العنوان بتاعه اللي جوه الاي اس متبلش على الاي اس. فقال لي اي سيرتيفيكت هتسحبها من السي سيرفر ده، اي سيرتيفيكت تسحبها من السي سيرفر ده، اي كلاينت لما بيجي يتكلم مع اتش تي تي بي اس او يتكلم باي ترافيك هيشتغل سكيور بسيرتيفيكت، لازم يروح يتشيك ان السيرتيفيكت دي فاليد ولا مش فاليد. بيتشيك على الكلام ده فين؟ في الريفوكيشن ليست، في السيرتيفيكت ريفوكيشن ليست. قال لي لو انت شغال انترنال انا ما عنديش ادنى مشكله. ليه بقى؟ عشان الناس مكتوب لها عنوان في الاكتيف دايركتوري. حلو؟ طب ولو انت شغال اكسترنال، يعني اكسترنال يعني واحد جاي من بره الدومين بتاعي بيشتغل معايا، فهو بيروح للاي اس اللي نازل على السي اي. الاي اس اللي نازل على السي اي، مش انت منزل عندك حاجه اسمها ويب ايرولمنت، فهو منزل معاه اي اس، يقوم كاتب العنوان بتاعه هناك. بعد اذنك يا عم. ما عنديش عنوان. بتسجل الكلام ده. طيب يبقى لحد 2008 كان بيكتب العنوان فين؟ في مكانين جوه الاكتيف دايركتوري، ويدي لك الباث بتاعه بالال داب. انت عارف ان كل ال داب هو ده اللي بيسيرش جوه الاكتيف دايركتوري، فيدي لك العنوان بتاعه فتقدر توصل للريفوكيشن ليست وتتشيك. دي واحد. ايام 2003 و2008 و2008 R2 كان بيكتبها لي كمان على الاي اس، فالناس اللي جايه من بره تقدر تتشيك مين؟ الريفوكيشن ليست، فما عندناش مشكله. فلما ادي السيرتيفيكت بتاعتي لاي حد جاي من جوه جاي من بره ما عنديش مشاكل. في 2012 مايكروسوفت قالت لي لا، انا اسف، انا هشيل ايدي من حته الاي اس ده، انا هكتبه لك فين؟ فانا ما بقاش عندي مشكله مع الناس الانترنال لان هم عارفين عنوان ال ده فين. انما الناس اللي بره اسف، عايز تعملها اعملها بايدك. خدت بال حضرتك؟ فده قرار صائب جدا ان هو يسيبها لك بايدك. ليه؟ ليه؟ ما هو انا اصل انا اللي هحدد انا هيأكسس عندي ناس من بره ولا لا. وانت طبيعه الحال لو انت قررت تعمل سي سيرفر انترنال جوه غالبا ما حدش هيأكسس من بره. ما حدش هيأكسس من بره الدومين. تمام؟ بس يعني ان كيس ان انت عندك مثلا لاب زي ده مثلا بيتاخد فيه تريننج تبع الشركه، فالناس دي في ورك جروب مش مجوينه دومين، بس عايزهم ينادوا اليو ار ال اتش تي تي بي اس مثلا يعني. ففي الحاله دي يبقى انا محتاج ان انا كونفيجر الايه؟ مكان الاي اس. الكلام ده من اول ايه بقى؟ من 2012 وانتقال.
حلو كده؟ عشان كده قال لي خد بالك قبل ما تعمل اي حاجه علم الحته دي للسيرتيفيكيشن ايه؟ سيرفر بتاعك. منين يا عم الكلام ده؟ قال لي اقف على السيرتيفيكت سيرفر، نعمل رايت كليك واختار معايا تاب اسمها اكستنشن. هتلاقي تاب اسمها ايه؟ اكستنشن. من تحتيها في مين بقى؟ السيرتيفيكت ريفوكيشن ليست اللي هي الديستريبيوشن بوينت بتاعتي. فهو كاتب لي عنوان الباب وعامل له ببلش اهو في الاكتف دايركتوري وببلش ومبلشه جوه الايه؟ الاكتف دايركتوري بتاعي. بس بص ال HTTP ولا يعرف عنه اي حاجه. ولو انا جيت عملت كده ده معناه ان انا ببلشته فاضي، لان هو بيقول لي هنا السيرفر نيم وما قاليش السيرفر نيم ده اللي هو مين. حلو كده؟ فهعمل ايه؟ هروح بمنتهى البساطه كده اخد عنوان السيرفر بتاعي. خليه على جنب كده وتعالى نقول له هنا كوبي، وانت واقف كده عليها سيلكتد اعمل رايت، اعمل ايه؟ كنترول سي، وبعدين قول له اد واعمل كنترول في. معايا يا شباب؟ وهاخد الاسم بتاع الماشين ده بالاف كيو دي ام بتاعه كده واقوم رايح حاطه فين؟ في المكان اللي هو قال لي سيرفر دي ان اس نيم. هديله الباص هنا. حلو الكلام؟ واقوم رايح قايل له ايه؟ اوكي. واجي هنا اشيل دي ملهاش لازمه بقى، ملهاش معنى. حلو كده؟ واقف على ال HTTP اللي انا عملتها دي واعمل لها ايه؟ ببلش. معايا يا شباب؟ انا حطيت اسم السيرفر بس. طب بس كده قال لي لا خلي بالك ده احنا عندنا حاجه اسمها اوثورتي انفورميشن اكسس، ودي اللي بتعرفك اماكن السي سيرفر نفسها. مش الريفوكيشن ليست، لا اماكن السي سيرفر نفسه. فانا برضه هو كاتبها لي ايه؟ ومش حاطط فيها فاليو، فهقول له كوبي وهعمل اد واقول له بيست واخد اسم السيرفر بتاعي ده كوبي. نفس الخطوه يا جماعه، مش هعمل حاجه جديده. وهاجي هنا جوه سيرفر دي ان اس نيم هبست الاسم بتاع السيرفر بتاعي واروح امسح ال HTTPS دي اوكي واعمل ال HTTPS دي او ال HTTP دي ببلش. هو انت عارفه بقى ان هي HTTP والثانيه كانت انهي واحده؟ دي واحده للسي ار ال وواحده للاي اي اي. اوكي عملت نفس الخطوات هي. اعمل ايه بقى؟ اقوم رايح قايل له ابلاي، هيقول لي على فكره انا محتاج ريستارت السيرفيس بتاعتي. هقول له اوكي اعمل ريستارت. معايا يا شباب؟ ادي اول ايه؟ خطوه قبل اي حاجه. لو عايز حد من بره لو مش عايز انا كنت دي معناها يعرفك اماكن السي سيرفر نفسها. يعرفك انت عندك كام سي سيرفر في النت، ممكن يبقى عندك اكتر من حاجه، اكتر من حاجه. انا بدي اكسس على ويب معينه او سيرتيفيكت معينه. يا ابني انت مش جاي تبص على ويب ولا جاي، انت جاي تشيك السيرتيفيكت دي فاليد ولا لا. فانا عايز اعرف السيرتيفيكت دي جايه من انهي سي سيرفر. خلاص؟ فانا عندي 3 4 سي سيرفر، اروح رايح للسي سيرفر اللي معلم البابليك كي بتاعته في السيرتيفيكت اللي معايا. مش بس كده، ده المكان بقى الثانيه بقى اللي هي السي ار ال، المكان اللي انا هروح اتشيك فيه. يبقى انا كده معايا المعلومتين، اقدر اوصل لاي سي سيرفر بلس ان انا اقدر اوصل للمكان اللي فيه الريفوكيشن ليست. هبدا اقول له اوكي. لحد كده في مشكله؟ خلاص يبقى انا ظبطت الحته بتاعتي الريفوكيشن ليست. حلو جدا. حاجه ثانيه هعملها؟ قال لي لا ولا اي حاجه. لو عايز حد من بره انت لو عايز دلوقتي اكسس السيرفر ده وتسحب منه سيرتيفيكت اوكي. طب انت عندك كام بقى حاجه تقدر تسحب بيها سيرتيفيكت؟ يعني تقدر تعيش السيرتيفيكت بكام شكل؟ مانيوال عن طريق مين؟ الام ام سي. بتقدر تعمل ويب انرولمنت خلاص، وتقدر تعمل ايه؟ اوتو انرولمنت وانا اعملها من ناحيتي وخلاص والموضوع انتهى. طب هايل. طب انا لما هسحب سيرتيفيكت منين بقى؟ اقوم رايح قايل لك من التمبلت. عشان كده انا ايه؟ اضطريت ان انا انستوله ايه؟ انتربرايز. فهو عنده تمبلت جاهزه اقدر ان انا